يسرا وشيرين رضا تخطفان الأنظار برقصة حماسية، وتفاصيل فستان أسماء جلال الذي خطف الأنظار في مهرجان الجونة. تداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي مقطع فيديو للممثلة يسرا ظهرت فيه خلال حفل خاص أقيم على هامش اليوم الأول من فعاليات مهرجان الجونة، وهي ترقص بحيوية على أنغام أغنية 3 دقايق بمشاركة الممثلة شيرين رضا وسيناريست تامر حبيب. وأضفت يسرا حيوية خاصة على الحفل من خلال تفاعلها، حيث انسجم الثلاثة مع الموسيقى وسط تفاعل كبير من الحضور. أما عن أسماء جلال فقد أبهرت الممثلة المصرية أسماء جلال الحضور بإطلالة ساحرة خلال ظهورها على السجادة الحمراء في افتتاح الدورة الثامنة من مهرجان الجونة السينمائي، حيث خطفت الأنظار بجمالها وأناقتها اللافتة. ارتدت أسماء فستانا خلابا من تصميم مرمر حليم، وهو مصنوع من القماش اللامع الذي عكس الأضواء بطريقة جذابة، مانحا إياها طابعا فخما وأنيقا في آن. وتميز الفستان بقصته الانسيابية وتفاصيله الدقيقة التي أبرزت أنوثتها. ولم يقتصر التميز على الفستان فقط، بل أضفت تسريحة الشعر البسيطة والمكياج الناعم لمسة من الرقي والأنوثة الهادئة التي جعلت أسماء محط الأنظار. إيه رأيكم في إطلالة أسماء جلال؟ اكتبوا رأيكم في التعليقات.